الوجع له علاقة بسنين من عفوا يبدو انه يعني للاسف جو ما بعرف شو عم بيصير بهيدي الاثناء. يبدو في شباب قاطعين وحبوا انه ما بعرف يقطعوا بهالطريقة، ما بعرف ليه. شو القصة؟ شو القصة؟ يبدو عم بيصير في اشكال بهيدي الاثناء جو، بس انه بس للاسف يعني هذا مش اول اشكال بين المتظاهرين، يعني ما بعرف شو. هلا عم نمرق، عم نمرق. الله الله اشكال شو؟ ما في مشكل. شو؟ okay، مين حضرتك؟ مين حضرتك؟ مين حضرتك؟ شو اسمك؟ وديع الشيخ. وديع الشيخ. بتعرفي من حضرته يعني؟ وديع، لا لا والله. بس ما بس بس جويس ما فهمت يعني اليوم اذا فنان جاي على الشارع لازم كنا هلا على الهوا حتى يبين على الكاميرا. فكرنا صار شيء، انضربت الكاميرا وانضربنا نحن لانك فايت على قلب الساحة. العالم عم تدفش علي. جويس بتمنى ترجعي تجاوبيني على سؤالي. كلهم اخواتنا الهوا، بس لانه مش طريقه اليوم العالم بدها تكون كلها متساوية بالشارع، ما حدا بدفش حدا وما حدا بيجبر حدا يطلع على الهوا. انا ما بعرفه، بعرف مين بيكون، بعتذر. بدي اقول شغله، انا كنت عم بختصر جوابي، يا ريت بنقرب فرناندو، بنقرب شوي، لانه يبدو انه في هون يعني كثير اكتظاظ بطريقة ما بعرف ليش الشباب تصرفوا. تفضلي جويس، تفضلي. شو ما بعرف ليش البادي جارديه والشباب يلي معه عم بيقول لي اسمه وديع الشيخ، يعني حتى عم ما بعرف عم تسمعني جويس، حتى عم بيجروا الكابلات للاسف. بعد الصورة عندكم جو، بعد الصورة. حرامي حرامي اذا رح ارجع للإجابة.